مساء الخير عليكم. مرحبا بكم في نوفال فيديو. اليوم لو تيم اللي رانا راح نهضروا عليه هو حركة التقليل لو مينيماليزم وكيفاش لو مينيماليزم ذا مينيماليزم يقدر يحقق لك الراحة النفسية ويحسن لك لو كوتيديان ديالك. دونك سي quand même un thème que أنا عندي j'estime que c'est important. alors الحاجة الأولى وشنو هو لو مينيماليزم، وشنو هي حركة التقليل. حركة التقليل اللي عم يهضروا عليها souvent هاد les dernières années في plusieurs livres في plusieurs reportages. il y a eu un film تاني على حركة التقليل. حركة التقليل هي لو فات كو تخلي عندك لي زوبجي الضروريين فقط في دارك. الملابس الضرورية فقط، الملابس اللي تسحقي واللي تلبسي ماشي اللي راكي مخبيتهم alors que ما يجيوكش، alors que ما تحبيهمش، alors que فيهم دي تاش اللي ما يتنحاوش ولا مقطعين دو فاسون اسكو ما يتخيطوش. عندنا كامل هذيك لا توندونس نستوكيو دي زوبجي ما نسحقوهمش. اي حركة التقليل هي العكس تاع هذا الشيء، هي اننا نخلو عندنا غير الضروري فقط. ما يخصش غير الملابس، يخص لي زوبجي دو ديكوراسيون، الكتب، الاثاث، الاحذية، الاواني، يخص les objets de tous les jours, même si c'est des souvenirs, si c'est des photos, si c'est des applications sur notre téléphone. حركة التقليل le minimalisme ما راهوش c'est un mode de vie, c'est un véritable mode de vie. فن في العيش في الحياة، نمط في الحياة. هاد le mode de vie يخص même les objectifs تاعنا. souvent نقولوا بلي في لا جورني لازم ندير هكذا وهكذا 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 ومن بعد ما نلحقوش. en fait c'est peut-être parce que درنا les objectifs كتر من اللازم. بالك il faut se concentrer على الضروري فقط، au moins هذاك الضروري ديريه مليح. هذه هي حركة التقليل. حركة التقليل كي نسمعوا لي ريبورتاج، كي نسمعوا في لي يو اس ا لو موند عرب، كي نسمعوا ميم en Europe يقول لك جات من القارة الآسيوية. pourquoi pas la Chine bien sûr, le Japon كي نشوفوا ديارهم et tout. c'est vrai que عندهم vraiment حاجة قليلة، لكن أنا pour moi le minimalisme جا من عند la culture berbère et arabo-musulmane. que ce soit عند les musulmans, les arabes, les berbères, les maisons, les villages et tout. que ce soit على جال ما عندهمش بزاف لي مويان ولا لي بلو غران ريش، الديور ديالهم فيهم غير الضروري فقط، الضروري. جداتنا من بكري وهما يقولوا هاد لا فراز اللي هي تلخص بذاتها المينيماليزم وتفهموا بكل النواحي تاعو: البركة في القليل، البركة في القليل. وهذه ما عادش يهضروا عليها مالوغوزمون، ما عادش نصدروا الحاجات الملاح في الثقافة تاعنا. دونك احنا عندنا في شمال افريقيا هاد الكلمه البركه في القليل، وهذه معناتها كي يكون عندك حاجه قليله كما هما يقولوا en anglais less is more، معناتها قل هو اكثر. ايبا هذه هي ما هي less is more. سي هاد العوامل الاخرين احنا جداتنا كانوا يقولوا البركه في القليل. دونك البركه في القليل سي سا، سي less is more. et pour eux c'est une découverte كبيره. alors que انا شويت ماما الله يرحمها وماني الله يرحمها، كي كنت نروح لدار ماني الله يرحمها دارها pourtant الحمد لله elle avait les moyens. دارها elle était فيها غير الضروري، فيها غير الضروري. و ça veut pas dire que كي يكون عندك غير الضروري دارك فارغة، au contraire. علاش دوك parmi les bienfaits تاع المينيماليزم وكيفاش، باسكو après في لا فيديو نشوفوا كيفاش لو مينيماليزم حركة التقليل تغير حياتك للأحسن. كي نقول ضروري ça veut pas dire que la décoration تاع la maison
le minimalisme c'est pas de la décoration. Le minimalisme اللي راني نهضر عليه dans un but تاع le bien-être, dans un but un des livres اللي راني نكتب على l'anxiété parce que je suis médecin. Un des livres اللي راني نكتب على القلق وكيفاش on lutte contre l'anxiété اللي هي مرض. أني نهدر كيفاش لو مينيماليزم، كيفاش حركة التقليل تقدر تكون وسيلة قوية ضد القلق، وسيلة قوية لراحة البال. أني نستعمل ألفاظ عامة، نسي نهدر بالدرجة même si أنا pour moi le français, l'arabe, le berbère, l'anglais, toutes les langues sont de belles langues et à utiliser. mais بصح معليش باش نلحق الفكرة راني نحاول نهدر بالطريقة اللي نلحق بها الفكرة le maximum. donc أني نقول بلي المينيماليزم وسيلة جد قوية ضد القلق، وسيلة قوية لراحة البال، للراحة النفسية، للراحة توكور. دونك قلت بلي المينيماليزم ça veut pas dire دار l'environnement وين يعيش الإنسان يكون فارغ، نو سي يكون فيه واش يستحق، وين طيح عينك ما يكونش. باغ اكزومبل كون جو دي بلي لي زوبجي دو ديكوراسيون في المينيماليزم ما راهمش ضروريين، مي تقدري في عود 20 بيبلو تاع البلاستيك 20 بيبلو تاع سيراميك، 20 بيبلو نو. تقدري باغ اكزومبل يكون عندك ان غران فاز كيما كانت عندها ماني الله يرحمها، ان غران ماشي فاز هذوك اللي تداو بهم je sais plus comment ça s'appelle تاع نحاس صفر، ولا ان غران فاز تاع لا بورسلين. يقدر يكون ان اوبجي لي le peu d'objets de décoration يبانوا de la qualité. هذه حركة التقليل، يكون عندك حاجة قليلة مي de qualité. les vêtements اللي يكونوا عندك كي تحلي الخزانة يقولوا بلي لو سيرفو il enregistre كي les informations même اللي ما راناش conscient بهم. نقدروا نكونوا احنا مثلا رانا نشوفوا في حليتي الخزانه تاعك، لو سيرفو il a vu هذيك لا روب اللي ماكش تجيك وهي تحكم بلاصه بور ريان، هذيك لا روب اللي عطاوها لكم ما تحبيهاش مي راكي تو لا غارد باسكو سي جامي، هذيك لو بونطالون اللي فيه اون تاش وما تروحش هذيك لا تاش مي راكي مغاردياتو باسكو دوماج شريتيه غالي و جو سي با كوا، هذيك لا شوسور اللي هذاك الكتاب اللي غادك ترميه ولا تمديه مي بورطون على بالك بلي ماشي كاع من الكتب، النوع تاع الكتب اللي تقرايها باين وهذاك نو. كي تحلي لو تيغوار وتلقاي دي بابي بيريمي دي اكستري دو نيسانس اي تو دي بابي كي نون ما عندهم حتى النفع ومازالهم عندك اون سي جامي نسحقهم، اون سي جامي. مانيش نهضر على الخردة هذيك فريمون اللي خلاص لازم كما يقولوا لازم سي بوبيل، نوني نهضر على دي شوز اللي كابابل دارك مرتبه، كابابل دارك كلش لاباس به مي راكي مغارديا سيغتان شوز من فوق قلبك. اي بان لو سيرفو il enregistre، لو سيرفو il prend هذيك الطاقه السلبيه، هذيك لانفورماسيون راهي سي ان بو كيما لا ميموار تاع لو كاش تاع لي تيليفون لي زورديناتور، ينكمبري لك الافكار تاعك انكونسيامون. لازم هاد لي زوبجي ما يكونوش في لو شون فيزيون تاعك. لازم كي تحلي طون ارموار ولا تحل monsieur, pourquoi pas, bien sûr le minimalisme c'est pour tout le monde, c'est pour les femmes, les hommes, les mariés, les célibataires, les divorcés, les vieux, enfin les personnes âgées, les personnes jeunes, les adolescents, les enfants. نعلمولهم كيفاش يتري leurs affaires ونخليوهم يخيروا. اسكو بيان سور لا مامون هي اللي ال سوبرفيز، مي نخليوهم يخيروا باش يعرفوا يقويوا الشخصيه تاعهم. باسكو ابخي نشوفوا بلي المينيماليزم هو انك تخيري واش ترمي واش تخلي، يقوي لك لا كونفيونس في روحك على بلي عندك قدره على القرار. وهذا مليح لونفون انه هو يقرر واش يرمي واش ما يرميش، وتعاونوا لا مامون تاعو في لي جوي في لي زوبجي في لي فيتمون داكور. ساعد فريمون التقويه تاع القدره تاع القرار ديالك. اي هذه تلاحظيها مع الوقت باللي تولي اللي يكون عنده ان بروبليم في بروندر دي ديسيزيون مع الوقت
تقولي لي سي ريان كمان ان جين اون روب نخمم هادي تقوي القرار اي بان وي باسكو سي ان انtraînement بالعقل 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 سي كمان دي زوبجي دي فوا حنا سورتو لي فام اون اي اتاشي لدي فيتمون اون اي اتاشي لدي زوبجي دي سوفنير لو فات دو ديسيدي بليك هاد لوبجي ما راهوش ضروري باسكو كاين 3 درجات كاين ماشي ضروري كاين لا لا مصح نقدر نسحقو يقدر يصلح لي بلو تار كوميم وكاين ضروري فريمون دونك هذيك اللي في الوسط هذيك سي ديفيسيل دو ديسيدي لو فات دو ديسيدي اي بون تقوي القدره تاعك تاع القرار اي تدربي لونفون تاعك سي عندك ان انفون افير لا ميم شوز دونك قلنا كي تحلي اون ارموار وتلقاي غير الملابس فقط الملابس اللي يجيوك اللي ينو با تاش ماشي مقطعين باسكو ديجا لي تاش تقطع وحاجة ماشي كيما ان فيغ مكسر كاس مكسر مشقق بلوتو احنا من بكري تاني دوكا كاين كتب اللي تهدر على قوة الجذب وعلى لا لوا دو لاتراكسيون قانون الجذب ويقول لك باللي الحاجات السلبيه تجبد الحاجات السلبيه احنا encore une fois جداتنا كانوا يقولوا لنا يماتنا وجداتنا الله يرحمهم كانوا يقولوا لنا هاد الحاجه مكسره مخسره ما تتسقمش كي ما تتسقمش بيان سور ما نروحوش نخسروا برك كي ما تتسقمش ارميها باسكو تجيب الهم ما قراوني كتب قوة الجذب ني ريان دو تو بوغ دير مانيش نقول بلي راهم جداتنا خير من لي زوكسيدونتو ولا نو راني نقول غوماركاو حاجه اللي الاخرين غوماركاوها تاني تالوغ كو فوالا سي كو سا فيها يا كالكو شوز دونك ديجا الطاقه تاعك لو مورال يحبط كي نشوفوا حاجه سلبيه دونك فورسيمون المورال كي يحبط يجيب غير السلبي دونك سي لوجيك سي تتماشى مع لا سيونس تتماشى مع لا بسيكولوجي تتماشى دونك سي امبورطون كو كي تحلي لارموار تاعك غير الملابس اللي يعجبوك اللي يفرحوك اللي ما همش شادين بلاصه في راسك تاع هادي راهي هنا زياده ولا اي اون بلوس تخلي بزاف ليسباس ليبر حاجه اللي فريمون تريح تخلي الوقت ليبر في عود تغسلي وترتبي وتنقي وتطوي وتحددي دي فيتمون اللي بالك ما كاش كامل متسحقيتهم دي زوب ترتبي دي زوبجي اللي راهم يتخربوا باسكو يا دي زونفون باسكو لا فامي تو باسكو انتي تستعمليه ودي فوا ما تستعمليش مي يتخربوا كمان لازم ترجعيهم بلاصتهم الوغ كو ما تسحقيهمش هذا كامل وقت وطاقه راكي تبذليها على دي زوبجي ما يجيبولك حتى حاجه في حياتك ينكمبريو وفقط الوغ هذه الطاقه راكي حتربحيها الوقت راكي حتربحيه المكان راكي حتربحيه والراحه راكي حتربحيها هادوما parmi لي بيانفي تاع المينيماليسم زيد زياده دي فوا نمدو دي فيتمون دي زوبجي لي حنا ما يصلحولناش ما يقدروا يصلحوا لكالكان دوتر وهذه راهي صدقه وتربحي بها الحسنات سي encore plus voilà. Il faut savoir que تاني اقتصاد parce que des fois il y a des objets ما نستحقوهمش ما نقدروا نبيعوهم فوالا دي فوا وتاني لازم نعرفوا بلي حركه التقليل هي انك ماشي تشري برك واش عندك في الدار ولا واش عندك في لي زوبجي بيرسونيل تاعك حركه التقليل تبدا كي تخرجي لو مارشي ولا لي بوتيك وتكوني برا وتحوسي تشري تما il faut arrêter باسكو الا نخرجوا ليكسي وندخلوا اكسي واحد اخر سا نو سيغ ريان il faut que تنقصي من واش راكي تشري اللي راهو ماهوش ضروري وراهو يلونكومبر كي تشري حاجه تشديها في يدك اسكو فريمون نستحقها اسكو هاد لوبجي حيجيب لي حاجه زياده في حياتي مي فريمون ولا اسكو نقدر ما نشريهش نقدر اي بان سي دي ايكونومي سي دي ايكونومي سي ايكولوجيك تانيت باسكو الفو ترو كونسومي الاستهلاك بزاف راهو ضد الطبيعه ضد ليكولوجي اي سا سي ان بوين انا نحب نهضر عليه فوالا لو مينيماليزم دونك قلنا عنده بزاف لي بيانفي يصلح لكل واحد encore une fois des fois c'est difficile parce que كي بون مثلا كي تكوني انت لا ماما وراكي tu t'intéresses لحركة التقليل لو مينيماليزم للبركة في القليل انا نحب نسميه البركة في القليل et ben ça va parce qu'en général la maman elle gère الدار et tout mais كي تكوني par exemple
ما على باليش ماشي دارك ولا سي ديفيسيل دي فوا كي تكون الأسرة كبيرة الله يبارك. مي il faut savoir que le minimalisme يبدا بروحك. ما تقوليش وي دو توت فاصون ما نقص واش نقص دار تكون انكومبري باسكو كاين خويا هكا ولا اختي هكا ولا هكذا ولا جو سي با لوستي ولا جو سي با عندهم بزاف لي زوبجي. نو، شوفي في ديك الدار شوفي لي زوبجي بيرسونيل تاعك، ما تشوفيش لي زوبجي اللي ماهمش بيرسونيل. il suffit معليش يا لو كان اون شومبر، يا لو كان غير لا شومبر تاعك، يا لو كان غير لي زوبجي تاعك، غير لو تيروار لي تيروار تاعك، ليسونسيال لي زوبجي بيرسونيل تاعك تبداي فيهم. اي ابري اون جينيرال لي جون كيشوفوا يعاندوا فوالا باسكو يشوفوا لي بيان في مع الوقت. بون دوكا كيفاش تديري هذا كيفاش تبداي؟ كاين بليزيور كتب. الكتب اللي قريتها انا اللي حنهضر عليها مي انا بور موا حركه التقليل لو مينيماليزم يندار على صوص ديالك بلا فاصون ديالك. كاين بزاف اللي يقولك باغ اكزومبل في لو ليفر اللي قريته ريسامون تاع ماري كوندو لا ماجي دو رانجمون، même si c'est un bon livre ou à conseiller, on a une belle façon de plier les vêtements, de les ranger, les objets aussi. C'est un bon livre à lire, سحر الترتيب لماري كوندو. لكن انا جو تروف كو كيما يقولوا ديجا كاين كتاب d'ailleurs je vais faire une vidéo على les livres que je conseille que j'ai lu les plus récents voilà. parmi les livres اللي je trouve que كيما يقولوا تهدر كي اللي اخترعت الترتيب، كي اللي اخترعت الطويان، كي اللي بون هذا سا مو ديرونج ان بو مي معليش خلينا. ليسونسيال واش حبيت نقول سي كو هي بوغ كونطونطري لازم تحكمي كاع لي زوبجي تاع الدار، كاع الملابس، ونهار ديري الاحذيه كاع الاحذيه، نهار ديري الكتب كاع الكتب، ديري كلش ضربه واحده، كلش في ان سول جور. alors que كاين d'autres minimalistes يقولوا لك non لازم تروحي بالعقل. انا ما فاصون نهار j'ai commencé à trier بديت بالعقل. j'ai commencé par un tiroir، بديت بان tiroir بالعقل j'ai commencé à voir les effets. بديت كي نجي من الخدمه جي نشوف اليوم واش نتخلص من اما اوبجي ماشي ضروري نتخلص منه، نصدقو نمدو نرميه، واما اوبجي ضروري نخليه باش نهتم به اكثر، باش نرتب لي زوبجي ضروريين احسن، باش نتهلا في مي زوبجي احسن اللي نسحقهم فريمون. مي جي كومونسي بوتيت ا بتي، ماشي كامل بالطريقه هذه كامل دان كو، كل واحد كيما يقولوا كيفاش يخرج عليه فوالا. دونك انا بور موا تقدري ايفيكتيفمون تبداي بالملابس باسكو الملابس هي الحاجه الاسهل في لو تري، تبان لك ماشي سهله مي بارابور لي زوتر هي الاسهل باسكو كاين دي فيتمون باين بلي سون تاشي، دوطخ باين بلي مقطعين، دوطخ باين بلي ما يجيوكش، كاين اللي باين بلي ما تحبيش تلبسيهم، عندك شك كي تشدي هذاك الفيتمون على بالك بلي عندك شك اسكو راه رايح اسكو يعجبك او با. باش تخليه في دارك لازم تكوني متحققه بلي يعجبك هذاك اللباس ولا هذاك لوبجي داكوغ. الوغ ابري الملابس بون جو كونساي الكتب، تخلي الكتب الضروريه فقط. الأحذية لي زوبجي دو ديكوراسيون عندك ما ترمي جو بونس. الا راكي مقتنعه بحركه التقليل بلو مينيماليزم بالبركه في القليل عندك ما ترمي. لازم كومون اون دي لي سورفاس، لازم السطح تاع لا كومود يكون فارغ، يكون فيه ان سول جولي فاز، لازم لي طابل يكونوا فارغين، لازم الخزانه من الفوق، الخزانه الفوقاني تاع الخزانه ماشي مديور باش يحطوا فوق لي فاليز، ماشي مديور باش يحطوا فوق الوايح ولا جو سي با كوا ولا لي زوبجي، نو مديور باش يكون فيد، باش كي ليسبري لو ريغار هومان تجي هذيك ليماج تجيه راحه، ما يكونش لو ريغار فيه دي زوبجي انكومبرون. كي تدخلي الغرفه تاعك باش تكون عندك راحه نفسيه كسوا ليك لزوج تاعك الاولاد تاعك لي بارون تاعك، يجيب لك راحه كي يكون لي سورفاس يكونوا فيد وفيهم ان سول اوبجي، وداك لوبجي يكون بريسيو، يكون غالي كيما حاجه تاع النحاس ولا حاجه تاع الفخ enfin وي لا بورسلين ولا فوالا كلكو شوز اللي بقيمته بالطبع
فوالا كيما نقولوا حنا بالطبع والشان. دونك ولا ميم بالمقدورات تاعك ليسونس دايوغ البركة في القليل حاجة يقدروا عليها الأغنياء كيما يقدروا عليها الفقراء اللي في الطبقة المتوسطة سورتو. علاش ما نهدرش على الفقر اكستريم باسكو فوالا سي ان كا بارتيكولي وربي ان شاء الله يرزق كامل من المؤمنين. جو بارل سورتو راني نهدر على الطبقة المتوسطة خاصة. وميم دون دي فيلا كي ندخلو دون دي غروند فيلا اون فوا بليك ما كاش لونكومبرومون. سي التقليل حركة التقليل سي بور موا اون ديفينيسيون تاع لو فري لوكس. سي لو فري غو سي لو فري لوكس كي تكون غير حاجة قليلة ضرورية وبالطبع. فوالا دونك قلنا après les vêtements, les livres, les objets de décoration, la paperasse, كامل les papiers qui sont périmés لازم يتنرماو un grand sachet noir ويتنرماو. كامل لي كادو اللي داروهم لكم وما تسحقوهمش. كامل بون انايا عندي اون بيتيت بارونتيز سي سبيسيال بور موا الاواني والافريشه اذا كانوا دو كاليتي بور موا مليح يكونوا في الدار باسكو ماشي دي زوبجي بيرسونيل سي دي زوبجي دو بارطاج لي نبارطاجيوهم مع الاهل كي يجيو الاقارب. حاجات ملاح يكونوا في الدار سورتو في لا كولتور الجيريان. داكوغ كيما قلت مقبل الحركة التقليل لازم نديروها بالطبع تاعنا بلا فاصون تاعنا كل واحد لا فاصون تاعو. كاين اللي يقول لك انا مينيماليست انا نتبع حركة التقليل. بور موا ما كاش من نهار يكون عندك اكثر من ما على باليش 100 حاجه هكا ولا هكا وهكا نو كل واحد كيفاش. كاين لي بوغيل الملابس ضروريه يكون عندها بزاف. كاين لي بوغيل سي لي بيجو لي ضروري يكون عندها بزاف. كاين لي الكتب لي ضروري يكون عندها بزاف. كاين لي الاواني كاين لي كل معليش نخليو حاجه ما نكونوش بزاف مينيماليست فيها اذا هذيك الحاجه نستحقوها فريمون ونستعملوها فريمون بزاف وتجيب لنا حاجه في حياتنا. فوالا دونك ça c'est important. بون قلنا ميم لي سوفنير. شحال من فوتو في الوراي في البيسي تاعك شحال من فوتو ماشي كادري مليح شحال من فوتو تاع دي جور ما تحبيهمش شحال من فوتو تفكرك un mauvais souvenir. Il faut les enlever, ça encombre l'esprit, ça prend de la place dans le cerveau تاع الانسان. Il faut les enlever. لونكومبرومون يكون في لي زابليكاسيون اللي ما تستعمليهمش وهم في التليفون تاعك راهم في لي فيشي اللي راكي مطلعتهم في البيسي وفي التليفون تاعك ولا اللي راك مسيو مطلعهم في البيسي تاعك وفي التليفون تاعك. encore une fois même pour les hommes que ce soit في هذوك لي فيل الخيوط تاع لي شارجور 70 شارجور 70 écouteurs que ce soit beaucoup de choses. voilà les activités اللي راكي دايره في لا سيمين راني لازم ندير هادي وهادي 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 ومن بعد ما تلحقيش ومن بعد كي ما تلحقيش تحسي بلي ما راكيش في المستوى وتفقدي الثقه في نفسك. نو سي باسكو درتي بزاف لي زوبجيكتيف في السمانه. نو ديري على حسب واش تقدري مي هذاك اللي درتيه هدف ديريه في هذاك الاسبوع ديري القليل مي ديريه على بها البركة صح في القليل. قلنا بلي il faut نعلمو لي زونفون تاعنا il faut با جوتي ما لازمش ترمي لي جوي تاع لونفون تاعك اللي مكسرين ولا مخسرين بلا ما تشاوريه. تبان لك سني كان انفون وي لا مامون هي الصح وي لازم لونفون يسمع لا مامون وي لا مامون هي اللي تقرر. هذه في التربيه حاجه تري امبورطونط مي بصح لازم تشارك الطفل في هذا الاختيار باش هو يزيد في الثقة بالنفس تاعو على القدرة تاعو على القرار وعلى انه عنده تانيت بلاصة عنده قرار ياخدو. هاد لي زوبجي تاعو يقدر يقرر اسكو يرميهم لا ولا مامون تقنعو بيان سور. فوالا دونك كاين بزاف الحاجات حبيت نقولهم على حركة التقليل على لو مينيماليزم. لي ليفر اللي ننصح بهم d'abord mon livre mais mazal ma خرجش mais bon je vais parler du livre قلنا تاع l'art de l'essentiel اللي قريته تاع دومينيك لورو et l'art de la simplicité
toujours Dominique Leroux. Les deux livres sont des livres, de très bons livres. هاد les livres كي تقراوهم نتوما راكم تقراو les Algériennes راكم تقراو راكم تقولوا mais c'est pas possible. مي هادي جداتنا عندها دوبي هاي هم صح منهم هادو هم شايفين بلي اخترعوهم. هادي نو هادي تكزيستي من عند جدة جداتي الله يرحمها، وهادي ثقافة تاعنا، هادي ثقافة تاع الإسلام، هادي ثقافة تاع لي بربر، هادي ثقافة تاع لي زغب، هادي ماشي ثقافة تاع هكذا. هما كيما حنا، مانيش نقول حنا سبقناهم ولا سبقونا، نو راني نقول برك بلي حنا تانيت ومن بكري وماشي حاجة علموها لنا، مي فيه كمان حاجات ينفعوا باسكو فيه لا موتيفاسيون. فوالا كيما نقولوا ميم حنا هاد لي فيديو كاين دي فوا وين نعلموا حاجات للناس، كاين وين نتعلموا من الناس، مي كاين وين ما فيها ني تعلميني ني نعلمك، فيها التحفيز، وهاد التحفيز عنده كمان امبورطانس. Voilà. Donc, l'art de la simplicité, جاي شوية فن، je sais pas كيفاش بالعربية، البساطة je crois en tout cas، فن تاع la simplicité يهدر plus مع les femmes que les hommes et vraiment c'est superficiel mais بداية مليحة في حركة التقليل. L'art de l'essentiel عميق كتر و vraiment c'est un très bon livre. Anna, c'est celui que je conseille le plus. كاين un reportage تاني اسمه The Minimalism. Le reportage il est en anglais parce que je crois que c'était aux USA. يحكي على deux hommes باش نوريو بلي المينيماليزم تاع les hommes تاني ماشي غير les femmes تاع tout le monde. tout le monde يقدر يجيب له البركة في حياته بالقليل. كيما حنا نقولوا البركة في القليل، نقولوا ما قل ودل، حنا على بالنا بلي هاد الحاجات يجيبوا البركة. دونك هدايا c'est un homme اللي au moment وين يماه الله يرحمها توفات sa femme l'a خلاته et elle a divorcé et il se sentait pas bien, il était dans une période difficile. Quand même la séparation c'est pas facile, mais le décès c'est encore 1000 fois plus. Donc il a تلاقى مع واحد صاحبه، il était دايما فرحان وبيان ومهني لاباس عليه وبيان اورغانيزي في حياته، الحاجات يديرهم في الوقت، عنده الوقت، عنده طاقه، عنده. قال له واش السر تاعك؟ حكى له، قال له فوالا، قال له ما نكذبش عليك انا ريسامون بديت نقص لي زوبجي زياده في حياتي، نقص لي بروجي زياده في حياتي، نقص كامل واش ماشي ضروري في حياتي، باسكو الوقت هاو يجوز بزاف بالخف، وانا نضيعو بزاف الطاقه، انا نضيعو بزاف الوقت، انا نضيعو بزاف المكان، وما تقدرش تعرف الراحه النفسيه اللي تجيك كي تنحي هاد لي زوبجي، تنحي هاد لي زاكت، هاد الاهداف، لي زوبجيكتيف والحاجات اللي ماشي ضروريه. قال له فهمني، وبدا حكم كامل لي زوبجي تاع الدار و حطهم في وسط الدار. قال له خلاص نعود كي نسحق ان اوبجي نروح نجيبو. جاز واقيلا شهر ومن بعد راح يشوف هذوك لي زوبجي كاع تاع الدار كامل ماهوش عايش وحده يقدر كامل لي زوبجي تاع الدار حطهم كاع، الملابس، الاحذيه، قولوا لي معفون شويه مي بون جو بليزونطاز يعني نضحك برك، حطهم كامل في وسط الدار، كامل في الصالون، حطهم كامل في وسط الصالون. اي كل ما يسحق حاجه يجبدها ويحطها في بلاصتها وين يسحقها. على فان تاع شهر ولا شهرين لقى بلي هذاك الجبل قعد هكذاك، واقيل كثر 6 شهور، لقى بلي هذاك الجبل قعد هكذاك، هذاك الجبل تاع لي زوبجي قعد هكذاك، ولقى بلي تري بو دوبجي راهو يستعملهم. واش دارهم كامل في دي كارطون ومدهم، ولا عايش بريسك والو. وبيزارمون il se sentait mieux، حس روحو مرتاح. Et c'est pour ça que كي ندخلوا une grande maison، une grande villa هكا luxueuse، تحسي بواحد الراحه، ماشي غير باسكو لي زوبجي هذوك غاليين ولا باسكو كبيره ولا باسكو شابه، نو. في الجامع تحسي براحه باسكو سي ان ليو وين الناس تدعي، وين كاين غير السجادات، كاين المصاحف، كاين ما كاش حاجه اللي تبعدك على التفكير، على العباده، على الراحه تاع النفسيه. اي بان سي باغي كي تكون دار معمره بزاف بلي زوبجي، لو سيرفو تاعك راهو انكومبري. il faut libérer l'espace، libérer le temps، libérer الطاقه، باش هذيك الطاقه تخليها
للناس اللي الأحباء تاعك، لي بارون تاعك، للزوج ولا الزوجة تاعك، للأولاد تاعك، تخليها للنفس تاعك باش تتهلاي فيها، باسكو سوفون لا فام الجيريان تخلي روحها مع الاخر، وهذا اكبر خطأ، باسكو لازم تتهلاي في روحك باش تتهلاي في الاخرين. دونك تخليها الحاجات ضرورية. ابخي كاين اخطاء لازم تيفيتيهم في المينيماليسم. الاخطاء سي كو دي فوا كاين لي حاجه ضروريه ما يخلوهاش. نو، ضروري يبقى ضروري ويبقى في الدار. داكور. قلنا اواني، افريشه، ادويه، كاين حاجات لازم يبقاو، ما حاش تخلي الدار فارغه، حتخلي الدار فيها ضروري ويكون دو كاليتي، يكون دو بون كاليتي. خطأ واحد اخر سي كو تمدي حاجه كنتي حابتها وغير باش تنقصي تسرعتي ومديتيها ولا تسرعتي ورميتيها، هذه خطأ تانيت. الفوك تشدي لوبجي بين يديك وتخمي مليح اسكو هذا لوبجي تستحقيه ولا لا، اسكو كالكان دوطخ في لا فامي يقدر يستحقو من قبل ما ترميه ولا تمديه. فوالا، هذا تاني سي اون ايرور à éviter. D'accord. Voilà, je pense que درت لو تور. ندير d'autres فيديو ان شاء الله وين نبريسيزي كيفاش تكون حركة التقليل في كل دومين. داكور. ان شاء الله يوغا d'autres فيديو اجزاء واحد اخرين، بالك ميم هاد لا فيديو تندار على plusieurs en deux parties peut-être. Donc on va voir. En tout cas, نقول لكم البركه في القليل، تهلاو في روحتكم. ان شاء الله اون بروشين فيديو. لي فيديو تاعي كيما فهمتوا يهضروا على الصحه، على الصحه تاع لو كور، على الصحه تاع الصحه النفسيه، على الراحه النفسيه. راني نسي نتكلم بالفاظ اللي ماهمش فورسيمون طبيه، باسكو ما رانيش في لو كابيني ولا في لوبيتال. راني une professionnelle de la santé، مي راني سورتو هنايا خدكم. فوالا. راني جوست نجيب هاد المواضيع ك قصرة بيناتنا اللي نستفادوا منها. اي جيسبر كو فريمون فادتكم هاد لا فيديو. هذا رأيي برك على حركة التقليل، على البركة في القليل. وان شاء الله ان شاء الله يوغا دوطخ فيديو. قلت لكم لو تيم هو لا ميديسين اوليستيك. لا ميديسين اوليستيك هي لا ميديسين جينيرال اوسي اللي عندها قيمة كبيرة في الصحة، واللي تتكلم تاني على الصحة، ان اللي تاخد بعين الاعتبار الصحة تاع النفس، تاع الجسد، التغذية. يوغا دي فيديو على لا نوتريسيون بور سيل اللي مهتمين بدي بون ريجيم ماشي لي موفي ريجيم. و بيان سور التنمية البشرية اللي هي أنا عندي وسيلة جد قوية في محاربة القلق، لا ديبرسيون وكامل الأمراض النفسية. دونك التنمية البشرية فريمون وتطوير الذات مهمين بزاف ليا. دونك حنتكلم عليهم تاني في لاشين ديالي. شفت كيفاش ماما الله يرحمها كانت نعمة الأم، وكانت هي كل الكتب تاع التنمية البشرية وتاع تطوير الذات وأفضل، ومانيش نزيد من عندي. ربي يرحمها، الخير اللي دارته إن شاء الله كامل تلقاه. ادعوا لها معايا خواتاتي. دونك فوالا، كانت التريي شاك اني، تبدل لا ديكوراسيون تاع لا ميزون، تحكم كامل لي زوبجي اللي ما تحقهمش، تصدقهم لي زياده، مالغري فوالا كي كانوا عندها لي مويان وكي ما كانوش عندها، في الفترات اللي الحمد لله كانوا لي مويان وفي الفترات اللي ما كانوش. دون تو لي كا التريي وتخلي الضروري ودارها تكون دايما مرتبه. وكانت حنايا تقول لنا كيفاش نتريي وتشارك معنا هذاك لو تري تاع لي جوي تاعنا، تاع لي فيتمون تاعنا، في لو نيتواياج دو برينتون اي ميم ريغوليرمون. وهذا الشيء يعلمك فريمون دو ديسيدي بور ان انفون، يقوي القدره تاع القرار والثقه بالنفس. دونك حاجه مليحه تشاركوا لي زونفون تاعكم في هذا الشيء. فوالا مرحبا بكم encore une fois و à très bientôt. تهلاو في راحتكم.
وفي كامل الناس اللي عزاز عليكم. بقى على خير.